Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Chers élèves, j'espère que vous allez bien ainsi que vos familles, vos proches et vos amis. إذن أتمنى أن تكونوا بخير أنتم وكل من تعزون. إذن مرحبا بكم في قناة الواح سيغما. Soyez la bienvenue dans notre chaîne الواح سيغما. Je suis très ravi de partager avec vous mes connaissances en mathématiques. إذن أنا جد فرح ومسرور لأتقاسم معكم معارفي في مادة الرياضيات. إذن بدأنا في هذا الكتاب الذي هو Panorama en mathématiques deuxième année collégiale. إذن وصلنا إلى الصفحة. On a donc l'exercice 21 ici dans la page 82. L'exercice dit SAB est un triangle rectangle en A. إذن تيقول لنا بأن واحد المثلث يعني قائم الزاوية في A. وعطونا هنا الأسئلة. Construire le point I, le symétrique du point B par rapport à la droite SA. Construire le point O, le symétrique du point S par rapport à la droite BA, et montrer que BOIS يعني بوا est un carré. إذا نشوفوا كيفاش جبنا على التمرين. ركزوا معايا مزيان. إذا أول حاجة بغيت ديروها نتوما في هذا التمرين 21 اللي بين الصفحة 81 و 82. إذا أول حاجة بغيت ديروها بغيت ترسموا واحد المثلث. هذا اللي رسمته بالأسود بغيت ديروا أنت مثلث قائم الزاوية. تدير يعني واحد هنا قائم الزاوية بالمثلث ديالك ثم تكمل ثم بعد ذلك تدير بالمثلث سميتو بالبركار ديالك هنا واحد يكون هادو متقايسين لانه قال لك ان تريونغل ريكتونغل ايزوسيل يعني انه يكون عنده متساوي الاضلاع. اذا هذا الضلع هذا متساوي هذا وكذلك تنديرو هنا. اذا هنا ملي نرسموا المثلث اللي هو اس ا بي ويكون قائم الزاويه في ا تنكملوا المثلث ديالنا وتنديروا. قال بغيت تكتب انت جو كونستروي لو بوين اي. اذا قال لك بغينا نرسم النقطه اي هي لو سيميتريك دو بوين بي بارابور على droite اس ا. اذا فين هي لا droite اس ا؟ هي هاد لا droite هادي تنسميوها لا droite اس ا. نكتبوها ها هي نسميوها droite اس ا واخا ما كتبتهاش في الاول. ها هي اذا هي لا droite اس ا يعني المستقيم اس ا. وبينا نديرو محور سميتوه مماثل ديال النقطه بي. قال لك جو كونستروي لو بوين اي لو سيميتريك دو بوين بي يعني المماثل ديال النقطه بي بالنسبه لهذا المحور. اذا ها هو المحور بالنسبه لهذه النقطه بي بغينا نديرو المماثل ديالها. مادام هنا انه هذا اس ا هو الامتداد ديال هذا الضلع اس ا اللي هو قائم الزاويه في هذه النقطه ا. اذا هذا الامتداد ديال هذا بيبقى لنا فقط نرسموا لو بوين اللي تيكون متقايس يعني بالمسافه بعيد من ا لبي على ديك المسافه للجهه الاخرى بنفس المسافه من ا لبي من ا لاي. اذا تنديروا سميتو تناخذوا البركار ديالنا تنديروا راس الشوكه ديالو هنا وتندير واحد القوس الصغير وتلقاو النقطه اللي تتلاقى مع هذا الخط اللي تيمر من بي ل ا. اذا ملي تلقاو هذيك النقطه تنحطوها تنديرو تنسميوها اي. هذا هو اي لو سيميتريك دو بي بارابور على droite اس ا. اذا اعيد هذا اي هو المماثل ديال بي بالنسبه لهذا المحور. العمليه سهله. تتمدد هذا الخط وتدير ولا تتعبر بالمسطره من هنا لشحال من سنتيمتر تديرو في الجهه الاخرى. إذا تكتب كذلك قال لك هنا construire le point O le symétrique du point S par rapport à la droite BA. إذا نفس الشيء جهة أخرى هنا درنا في الأول بالنسبة لهذا المحور. هذه المرة بغينا نديرو بالنسبة لهذا المحور اللي هو AB بالنسبة للأب BA ولا AB. إذا هذا تيسمى لا droite BA. هذه النقطة سميتو هذا المستقيم اللي مدنا هنا تيسمى لا droite BA. إذا بغيتو ديرو نتوما المماثل ديال هاد النقطة اللي هي اس اللي هو او. إذا بغيت ديرو بغيت تمددو هاد الخط هذا لأنه متعامد مع هذا وبغيت ديرو المسافة اللي كاينة بين هذا مع هذا تعطينا النقطة او هنا. إما ديروها بالبركار ولا بالمسطرة. إذا كتبنا السؤال الثاني جو كونستروي لو بوين او سيميتريك دو بوين بي دو بوين اس بارابور على droite بي ا. وبغيت ننتقلو سميتو السؤال الثالث اللي قال لك مونطري كو بي او اي اس ايت ان كاري يعني هذا المضلع اللي هو فيه 4 الاضلاع بي او اي اس بانه مربع سي ان كاري. اذا اول حاجه بغيت تكتبوها نتوما بغيت تكتبوا لي دياغونال دي كوادريلاتير يعني اش يسموا هذوك هاد القطر لي دياغونال هادو اللي تيقسموا هذا المضلع اللي هو بي او اي اس هادو اللي تيقسموه فهما متعامدين.
اذا بيكتبوا لي دياغونال دو كوادريلاتير سون بيربونديكولير. عندنا اذا حنا كتبنا هنا لي دياغونال دو كوادريلاتير سون بيربونديكولير، اس او اي بيربونديكولير ا اي بي. هذا الرمز يعني انه متعامد معاه. اونا ا بي اس تي ايزوسيل، هذاك المثلث اللي هو ا بي اس فهو ايزوسيل. ملي تيكون ايزوسيل ما معناتها تعني ايزوسيل بانه الاضلاع ديالو متقايسه، ا اس تساوي ا بي. اذا المعادله الاولى لقينا بان ا اس تيكال ا بي، لان في الاول رسمناها لانه قال لك متساوي الساقين، فهمتي، متقايس الساقين وعنده قائم زاويه في ا. دونك اون ايكري اون ا بي اس ايزوسيل يعني متساوي الساقين، دونك ا اس تيكال ا بي. Et puisque I est le symétrique de B par rapport à SA، وبما أن I راه رسمناها في الأول مماثل ديال B بالنسبة لمحور SA، دونك IA est égal à B. دونك يعني إذن IA تساوي AB، لأن هذه مماثلة ديالو. هذه تلاحظوا المسافة من I حتى ل A هي المسافة من A حتى ل B. Et O est symétrique de S، وكذلك عندنا O درناه هو سيميتريك يعني المماثل ديال اس بارابور ا بي. دونك ا اس تيكال ا او، المسافه من ا حتى ل اس تساوي المسافه من ا ل بي، من ا ل او. اذا هذه المسافه من ا حتى ل اس هي المسافه من ا، لانه هذا المماثل ديالو. نكملوا البرهانه ديالنا. دونك لي دياغونال، اذا الاقطار ديالها سميتو لي دياغونال سونتيغو. اذا هذوك لي دياغونال يعني اللي تيقسموا هكا فهما اش متقايسين، بيكتبوا او اس تيكال بي اي. لي سيميتريك دي زونغل كذلك المماثلين ديال الزوايا ا بي اس اي ا اس بي سون ا اي اس اي ا اي اس ا اي ميزور 45 دوغري. ما معنى هذا؟ تعني لينا هاد الزاويه المماثله ديالها هي هاد الزاويه، هذه تعرفنا بانها تساوي 45. علاش 45؟ لان هذه فيها 90 وهذه يبقاو فيها بجوجهم المجموع ديالهم 90، وهو مادام متساوي الساقين اذا هذا تيكون فيها 45 وهذا 45. اذا هذه الزاويه المماثله ديالها 45 وهذه 45. اذا هنا بيكون في هذا المثلث بيكون هنا هذا الرباعي، عفوا هذا الشكل الرباعي بيكون فيه اضلاع يعني متعامده ومتقايس سميتو، والاقطار ديالها متعامده في الوسط. اذا بغينا نقولوا دونك او اي est perpendiculaire à IS. De même pour O. De même بالنسبة ل OB فهو متعامد كذلك مع BS. دونك BOIS est un carré. هكذا نكون أجبنا عن التمرين 21. تقول التمرين 22، ركزوا معايا مزيان. إذا التمرين 22 تيقول لنا ABC est un triangle rectangle en A et delta la médiatrice de AB. إذا هذا قال لك ها هو رسمناه، هذا مثلث متساوي الساقين وقائم الزاوية في A. عفوا مثلث قال لك ان تريونغل ريكتونغل، يعني تريونغل ريكتونغل يعني مثلث قائم الزاويه في ا. وهذه لا ميدياتريس ديالو. شنو لا ميدياتريس ديال هذا الضلع؟ يعني لا ميدياتريس يعني تتمر من الوسط ديالو، تتقسم لنا هذا. اذا اي دلتا لا ميدياتريس دو ا بي. ها هي دلتا، هذه رسمناها سميناها دلتا، وهي تتقسم لنا القطعه ا بي، يعني انه ملي تكون ميدياتريس تتمر من الوسط ديالو، وهذا ا مماثل ديال بي. اذا بيكتبوا نتوما le symétrique du point A par rapport à delta est B. سولك هما قال لك quel est le symétrique، اشنو هو le symétrique du point A par rapport à delta؟ بالنسبه لدلتا هو B، لان هذه عندها ميدياتريس. بيكتبوا نتوما le symétrique du point A par rapport à delta est B. قال لك construire le point D symétrique de C par rapport à delta. قال لك رسم لنا المماثل ديال النقطه سميتو C. هذه النقطه C ها هي المماثل ديالها بالنسبه الدلتا. اذا ها هي دلتا، بغينا نديرو مماثل ديال هذا سميتو هذا السي الجهه الاخرى. اذا تنديرو تنمددو هذا الخط هذا هنا حتى تلقاوه متعامد مع هذا الخط اللي هو المستقيم دلتا. وملي تيكون تنديرو سميتو بالبركار ديالنا هذه المسافه من النقطه هنا للسي، نديرو نقطه اخرى هنا تنسميوها دي. هذا تتسمى لو سيميتريك ديال سي بارابور ا دلتا، يعني المماثل ديال النقطه سي بالنسبه لدلتا. ثم تيسولونا مونطري كو ا بي سي ABC est un rectangle. قالك بينوا بأن هذا الشكل الرباعي فهو مستطيل. إذا كيفاش نديرو؟ تيبان لنا بعدا أنه من الشكل مستطيل بينوا بأن هذا الضلع موازي لهذا الضلع وهذا موازي لهذا الضلع، وهذا سميتو عنده الأضلاع فهي سميتو يعني متعامدة، عندها
قائمة الزاوية هنا. إذا قائمة الزاوية هنا وكذلك هنا. إذا كلهم الزوايا ديالو هنا فهي متعامدة، يعني ولا فيها 90 درجة. إذا بكتبوا نتوما في البرهنة ديالكم جو مونطخ كو أ بي سي دي إيت ان ريكتانغل، وبين بأن الرباعي فهو مستطيل. إذا عندنا بي دي إيسيميتريك دو أ سي. أشنا بي دي؟ يعني بي دي هاد القطعة سميتو، هاد القطعة ولا لو سيغمون بي دي هو سيميتريك ديال أ سي بارابور بالنسبة للمحور دلتا. دونك أ سي إذا مادام هو السيميتريك ديالو إذا عندهم نفس القياس. إذا هذا عفوا بي دي، ها هو بي دي هذا مع هذا عندهم نفس القياس، لأنه تنعرفوا البروبريت يعني ديك الخاصية ديال المحافظة على المسافة. مادام هذا السيميتريك ديال هذا إذا عندهم نفس المسافة ولا نفس القياس. إي أ سي إي باراليل أ بي دي. إذا أ سي هذيك كذلك أ سي فهي موازية لهذا. أ بي سي إذا إيت ان تريونغل ريكتونغل أون أ. وهذاك في الأول قالوا لنا أ بي سي إيت ان تريونغل، قالوا مثلث قائم الزاوية في أ et delta médiatrice de AB. Donc AB est parallèle à CD. إذا AB هي فهي باراليل à CD. علاش؟ لأنه تيقطعهم بجوج. إذا إلا كان واحد الخط متعامد مع خطين، أو مثلا كان واحد المستقيم متعامد مستقيم، هذه راه قريتوها في السبعة. إذا كان واحد المستقيم متعامد مع جوج المستقيمات فهما متوازيان. دونك ABCD ABCD est un ريكتونغل. وهكذا نكون أجبنا عن التمرين 22. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم. راجعوه من الأول مرة أخرى، وحاولوا أن ترسموا الشكل بطريقة جيدة، وانشروا الفيديو مع زملائكم، ونلتقي بفيديو قادم إن شاء الله تعالى. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.